عمر بناية بده يعرف إذا جده أو جد جده مزعبر بالترابة، قديش مزعبر. في يعرف؟ في يعرف. نحن عاملين كمان دراسات هيدي فيها، يعني هيدي دراسة illustrée عن التزعبر. عن التزعبر مثلا. هيدي تحريات كمان، نوع من التحريات، بس تحريات مصورة. يعني هيدا اللي بيختلف عن